حبيبي، hello علاوي، شلونك؟ اول شيء اتصل على احد بالواتساب واقرا له قصيده. اتصل على احد بالواتساب، منو منو منو؟ افتح مايك. افتح وقرا والله. الو. الو ماموري، شلونك؟ حبيبي، hello علاوي، شلونك؟ اقول لك اني هسه ببرنامج، اني ببرنامج وقالوا بهذا البرنامج انه اتصل على واحد واقرا له قصيده. فمنو اقرب واحد اتصل عليه؟ عليك جيت ببالي. حبيبي، فدوى لقلبك. فراح اقرا لك، اقول: القلب ما لفت لحد لفت لك. وانا بحبي الك لخبلك لفت لك. لفت لك. كم مصيبه ضم لك والفت لك، لان حبك عالي العليه. الله، عاش لسانك حبيبي ابو ادم الذهب. حبيبتي. شو طبعا. اروح لك؟ هاي اختي ام امير.